السلام عليكم طلابنا الأعزاء. إن شاء الله اليوم راح ناخذ حل مثال آخر بطريقة الإكسبلست فورمولا. فبداية مثل ما تعودنا راح نحاول نفتح مايكروسوفت إكسل ورك شيت. أنا عندي أوريدي واحد اللي هو هذا. صيغة السؤال راح تجينا بهاي الصيغة. بداية شوفوا هذا السؤال هو يختلف عن السؤال السابق اللي حليناه. هذا موجود أنا عندي بيه حقن، هذا السهم اللي بالأسفل، وعندي بيه إنتاج بالجريد الرابع اللي هو هذا. فبداية هاي صيغة السؤال. For the 1D block centered grid shown in a figure below, determine the pressure distribution during the first year of production. The initial pressure is 5,000 psi. The rock and fluid properties for this problem are delta x is 1,000, delta y is 1,000, delta z is 75. Permeability in x direction is 50 millidarcy. Porosity is 0.24. Compressibility هي 3.5 times 10 to the power minus 6 psi to the power minus 1. Viscosity is equal to 10 centipas. عندي oil formation volume factor هو 1. عندي delta t 15 days. Use time step sizes of delta t equal to 15. Assume the system has no flow boundary. Use explicit formulation. Do 2 time steps. بالبداية مثل ما متعودين راح يعني نحل وفقا لهذا القانون اللي موجود. بس قبل هذه تشوفون هذا الترم اللي موجود، هذا أنا خليته على صفحة راح أطلع النتيجة مالته بالبداية. وهذا الترم مال transmissibility of porous media أنا خليته هنا على مود نطلع هاي الترمين على مود تسهل طريقة الحل. فبداية عندي هذا الترم راح أطلع الحل مالته. هو عبارة عن الconversion factor اللي هو 5.615. بس بالبداية لازم نخلي له أقواس، مضروب في الأويل فورميشن فوليوم فاكتور اللي هو 1، ومضروب في الدلتا تي اللي هو 15، ومقسومة على نفتح قوس الفي بولك اللي هو البولك فوليوم اللي هو دلتا اكس اللي هو ألف، مثل ما تلاحظون هنا فوق التطار عندي، في دلتا واي ألف في 75 في تايمز مضروبة البورosity اللي هي 0.24 في مضروبة بعد بالcompressibility. بس هنا ننتبه انه لازم تكون هاي 0.24 في 0.24 وهنا 75 في هنا بالاخير مضروبة في compressibility اللي هي قيمة مالتها 3.5 times to the power 10 to the power minus 6 اللي هي 0.00035. سد القوس، نضغط انتر. اذا هذا الناتج طلعته مال هذا الترم. هسه نجي نطلع مال هذا الترم الثاني يساوي، نفتح قوس، هذا قيمته 1.127 times AX هو دلتا واي في دلتا زي. دلتا واي عندي ألف في الدلتا زي اللي هي 75 مضروبة في ال permeability in x direction اللي هي 0.015 لأن هي بالدايتس هنا فراح نقسم 15 على ألف. سد القوس، قسم الناتج كليته على الفيسكوسيتي اللي هي منطينيها بالسؤال 10. The oil formation volume factor هو 1 والدلتا اكس هو ألف. سد القوس، نضغط انتر، يطلع لنا هذا الناتج. هسه راح نطلع for I1. هسه عندي هذا first time step، راح اقول له for I equal 1 طلع ال P1 يساوي initial pressure ايش قد عندي PI اللي هو 5000. اكتب هنا هذا 5000 زائد هذا يمثل لي P1 زائد افتح قوس هذا الترم مضروب هنا أنا عندي حقن أو إنتاج، هنا أنا ما عندي ولا إنتاج، القيمة مالته تصير صفر، زائد نكمل بقية
الترم. هنا موجود هذا الترم نفسه نخليه مضروب فيه، نفتح قوسين تي اكس اي بلس نص بي اي زائد واحد. انا عندي الاي دا اشتغل للاي واحد، فواحد زائد واحد هو اثنين، فاذا راح يصير هذا الترم اللي هو تي اكس اي زائد النص نجي نكتبه مضروبة في البي 2 اللي هو 5000 سد القوس ناقص مثل ما موجود عندنا هنا بالقانون تحت قوس خلي قوسين تي اكس اي زائد النص اللي هو هذا الترم زائد تي اكس اي ماينس نص. انا ما عندي شيء جديد قبل الواحد على مود اضيفه، فاذا هذا راح يصير قيمته صفر. البي اي انا دا اشتغل بالنسبه للاي واحد، فراح يصير ايش قد عندي 5000 راح ينضرب في 5000. انتبه اسد القوس واجمعه ويا اذا نجي هنا على اخر ترم اللي هو تي اكس اي ماينس نص بي اي ماينس واحد، قلنا ماكو قبله جريد، فاذا القيمه مالتها راح تصير صفر. نسد القوس منه نضغط انتر، القيمه مالتها راح تكون 5000. نجي على بي 2 يساوي بداية بي اي بي 2 اللي هو لأنه احنا قاعد نشتغل الاي 2، راح يصير هنا 5000 زائد افتح قوس شوف هذا الترم اللي هو هذا مضروب فيه جيد عندي كمية الانتاج 50 مضروبة في 50 سد القوس زائد هذا الترم وفقا للقانون هذا انا دا امشي مضروب فيه تحت قوسين تي اكس اي زائد النص اللي هو هذا الترم مضروب في P3 اللي هو 5000 سد القوس ناقص افتح قوسين تي اكس اي زائد النص هذا زائد قبله يعني مال تي اكس اي زائد نص اللي هو مال هذا تي اكس اي ماينس نص اللي هو مال هذا قبله الجريد او قبله، فراح يصير هذا زائد هذا مضروب في ال P2 اللي هو ال P2 اللي هو 5000 وأسد القوس زائد أفتح قوس P1 اللي هو 5000 في لأنه هو 2 ناقص 1 اللي هو 1 في تي اكس اي ماينس نص اللي هو هذا الترم مالته سد القوس بليس هذه القيمة مالته صحيحة P3 ولا يساوي اللي هو هذا ال P3 5000 زائد عندي حقن أو إنتاج شيك ما عندي لا حقن أو إنتاج، ممكن إنه ما أكتب هذا الترم ألغي لأنه هو هذا الترم راح يصير هو هذا في صفر فراح يصير صفر لأن هذا الترم راح يلغي زائدا أكتب هذا أفتح قوس هذا الترم مضروب أفتح قوسين تي اكس اي زائد النص اللي هو هذا يمثل لي تي اكس اي زائد النص مضروب في هنا البي اي 3 اللي هو راح يصير بي 4 5000 سد القوس ناقص افتح قوسين تي اكس اي زائد النص زائد تي اكس اي ماينس نص مضروبا في بي 3 اللي هو يمثل لي 5000 سد القوس اكتب زائد P2 اللي هو 5000 في تي اكس اي زائد النص سد القوس اضغط انتر اوكي صحايا اضغط انتر اذا هذا تمام صحيح P4 يساوي P4 هو 5000 زائد افتح قوس شوف قد عندي حقنا وانتاج خلي هذا الترم تايمز عندي انتاج اذا ماينس 140 لان احنا قلنا بالانتاج راح يصير عندي سالب وبالحقن يكون موجب فيكون زائد افتح قوس هذا الترم مضروب في افتح قوسين
يكون هذا الترم هذا الترم مضروب في P5 هو 5000 6 القوس ماينس هذا الترم، بس قبل هذا الترم نخلي القوس نضرب هذا الترم TXI زائد النص TXI ماينس نص 6 القوس مضروب في P4 6 القوس زائد قوس TXI زائد TXI ماينس نص اللي هو مال P3 مضروب في P3 اللي هو 5000 6 القوس 6 لتر. راح يطلع هذا الناتج مالته. نجي على P5 يساوي 5000 زائد فتح قوس لا ماكو لا حقن ولا إنتاج، إذن هذا الترم راح يصير صفر زائد هذا الترم مضروب في فتح قوس سين TXI زائد النص، هذا راح يصير عندي قيمته صفر لأن ماكو جريد ورا الجريد الخامس، إذن هذا راح يلغي وهكذا، فراح يصير ماينس أفتح قوسين أو قوس واحد TXI زائد النص، هذا راح يصير صفر TXI ماينس نص اللي هو هاي القيمة مالته مضروبة في P5 اللي هي 5000 سد القوس زائد P4 اللي هو 5000 في TXI ماينس نص، نسجله راح نسد القوس ونضغط انتر يطلع 5000. هاي بالنسبة للفيرست تايم ستيب. سنجي نطبق للسكند تايم ستيب. second time step هذه هنا ونجي ننزل هنا هندسة ويا هذه second time step. بالنسبة لل P1 هو يساوي P1 5000 زائد أنا ما عندي حقن أو إنتاج بالتايم ستيب الثاني، فراح يصير زائد شنو الترم الثاني هذا، بس قبل هذا لو نخلي له قوس، خلي هذا في تحت قوسين TXI زائد النص اللي هو هذا في P2 اللي هو هذا 6 القوس ماينس نفتح قوسين TXI زائد النص اللي هو هذا TXI ماينس نص، أنا قلت ما عندي شيء قبل الجريد الأول، في PI اللي هو مثل P1 اللي هو هذا سد القوس، هذا الترم الأخيري يساوي صفر لأنه ما عنده شيء جريد قبل الجريد الأول، إذا أسد القوس في المرة أضغط انتر. نرجع على P2 هذا P2 يساوي P2 هو يساوي لهذا P2 زائد أفتح قوس هذا الترم مضروب في كمية الإنتاج اللي هو في 50 سد القوس زائد نفتح قوس هذا الترم مضروب في نفتح قوسين TXI زائد النص في P3 اللي هو هذا سد القوس ماينس نفتح قوسين TXI زائد النص زائد TXI زائد النص سد القوس مضروب في P2 سد القوس زائد نفتح قوس P1 في TXI زائد النص، كل تداعم على هذا القانون. أنا إيش قد عندي ال I2 اللي هو راح يصير هو I اللي هو 2 ناقص 1 في هذا نسد القوس نضغط انتر. P3 يساوي هو ال P3 هذا زائد شوف اكو عندي حقن او انتاج P3 ما عندي لا حقن ولا انتاج، اذا هذا الترم راح يكون صفر، العفو هذا صفر راح يصير زائد افتح قوس هذا الترم مضروب في
افتح قوسين تي اكس اي زائد النص اللي هو هذا في بي 4 سد القوس ماينس تي اكس اي زائد النص، بس قبل هاي نخلي قوس ثاني تي اكس اي زائد النص زائد تي اكس اي زائد النص سد القوس مضروب في بي 3 إذا اشتغل فيه سد القوس زائد تي اكس اي تي اكس اي اللي هو هذا مضروب في بي 2 اللي هو سد القوس نضغط انتر ندي على البي 4 يساوي هو البي 4 زائد شوف عندي البي 4 اكو حقنا وانتاج صار بي فوق اكو عندي انتاج اذا سالب 140 في هذا الترم سد القوس زائد نفتح هذا الترم في نفتح قوسين تي اكس اي زائد نص في 5000 سد القوس كتبنا قوس نفتح قوسين تي اكس اي زائد نص زائد تي اكس اي ماينس نص مضروبا في البي 4 زائد تي اكس اي زائد النص تي اكس اي ماينس نص في البي 4 ماينس واحد اللي هو البي 3 بي 3 اللي هو هاي سد القوس نضغط انتر تطلع القيمة من بي 4 نجي على اخر قيمة من بي 5 تساوي لي 5000 زائد البي 5 انا ما عندي لا حرف ولا انتاج اذا هذا الترم راح يكون صفر افتح قوس تي اكس اي زائد النص مضروب في سوري هذا الترم مضروب في قوسين يصير عندي تي اكس اي زائد النص في هنا البي 6 احنا ايش قلنا ماكو عندي فد جريد ورا البي 5 فاذا هذا الحد راح يلغي راح ما يصير عندي ما عندي بي 6 اذا هذا راح يصير صفر اذا هذه امسحها اجي اشوف شنو الحد اللي بعده خلي ناقص افتح قوس عندي هنا تي اكس اي زائد النص هذا صفر زائد تي اكس اي ماينس نص اللي هو قيمته هاي في البي 5 اللي هي هاي القيمة مالته سد القوس مجموع ويا تي اكس اي زائد النص في الاي انا عندي 5 ناقص 1 اللي راح تصير 4 سد القوس نضغط انتر. اذا هاي القيم مال الفيرست تايم ستيب وهاي القيم مال السكند تايم ستيب. اذا تحتاجون اي سؤال يخص هذا الحل هذا المثال ان شاء الله انا والاساتذه موجودين راح نجاوب على كل اسئلتكم وشكرا.